عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في احد التابعين طلب مني طريقة عمل الاستنسل ازاي او ازاي بتتفرغ. الادوات اللي انا استخدمتها حاجة اسمها ادوات النحت، بتتباع في اي مكتبة زي ما حضراتكم شايفين. بتتكون من 6 اشكال، بتتباع في اي مكتبة مش عارف ب15 جنيه ولا ب20 جنيه، متوفرة جدا يعني. دي اول حاجة اللي بستخدمها لي ادوات النحت زي ما حضراتكم شايفين كده، اشكال مختلفة، 6 اشكال مختلفة. تاني شيء اللي بنستخدمه طبعا المقص والدباسة، وفي حاجة اسمها اليوشيب أو الحافظة، بتتباع في أي مكتبة. طبعا هنقص الحرف ده، بيتباع في أي مكتبة. لو مش متوفر ممكن في نوع تاني بيتباع اللي هو البلاستيك شفاف زي ما حضراتكم شايفين بالشكل دوت. ده اللي هنعمل بيه ستنسل، وده الشكل اللي احنا هنعمله إن شاء الله. زي ما حضراتكم شايفين ده اللي هنبدأ فيها، هنفرغها دلوقتي وهوريها لحضراتكم. وقبل ما ابدا ان شاء الله ما تنسوش تعملوا بلايك وشير واشتراك في القناه، وفي اشكال تانية جميله جدا هتعجب حضراتكم. لو الفيديو ان شاء الله جاب نسبه مشاهدات عاليه ولايكات كويسه، هنستمر ان شاء الله في عمل الاستنسل وازاي نفرغ الاستنسل. الاشكال زي ما حضراتكم شايفين كده، ده شكل، اشكال جميله جدا زي ما حضراتكم شايفين. طبعا احنا شرحت قبل كده طريقة عمل الوردة ديت وقصيتها، بس ما جبتهاش قصيتهاش يعني، نفذتها وعملتها زي ما حضراتكم شايفين. في اشكال جميلة يعني هتعجب حضراتكم جدا، زي شكل زي ده كده، اشكال كتيرة جدا. بس يا ريت يعني في تفاعل مع الفيديو ومشاهدات كويسة ولايكات، ان شاء الله هنبدأ نستمر بإذن الله. طبعا معانا هنعمل طريقة تنفيذ الشكل ده، تابعوا معانا. حضراتكم شايفين يا جماعة، هنجيبنا البلاستيك الشفاف ونحطها على الصورة ونبدأ ندبسها عشان ايه نتحكم واحنا ايه بنفرغ الاستنسل من 4 جناب. زي ما حضراتكم شايفين هيبدأ من فوق كده زي ما حضراتكم شايفين،